بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله موضوع جديد هنتكلم فيه عن الفرق بين المودولس اوف الاستيسيتي اي والمودولس اوف الاستيسيتي اي تي اللي هو التانجنت مودولس اوف الاستيسيتي، وامتى بنستعمل التانجنت مودولس اوف الاستيسيتي. نمرة 2 ان شاء الله التاو بي او الستريس ريدكشن فاكتور في حالة العمدان اللي هي ميديوم او شورت كولم او ان الاستيك كولمز. قدام حضراتكم السلايد اللي هي من كتاب بروفيسور سيجوي صفحة 114، ملخصة بتقول ان العمدان الطويلة لونج كولمز يا دوبك بتوصل للبروبورشنال ليميت، يعني جزء من الاف ييلد. وكان حل المسألة اللي هو بيقول لك example 4.1 the stress at buckling is B critical على الاريا بتساوي 19.1 كي اس اي، يعني يا دوبك it is well below the proportional limit of any grade for steel. يبقى اللونج كولوم بيديني تقريبا ما يقارب الاسترس بتاعه proportional limit او اقل. لما بتروح على الان الاستيك كولوم اللي هي الميديوم او الشورت كولومز، ونتيجه الريجيديوال ستريسز نتيجه عمليه التسخين والتبريد، فبيحصل تفاوت في الاستريسز في الاجزاء اللي هي تمثل العمود الحديد، وبالتالي زي ما حضراتكم شايفين الكيرفتشر نقدر نرسله الاول جزء مستقيم لغايه البروبورشنال ليميت، وبعدين جزء مايل بهذا الشكل لغايه لما بيحصل الفيلير. ابتدوا بعد كده قال لك ازاي نحسب في الجزء المايل من اول البروبورشنال ليميت لغايه الجزء النهائي، ازاي نقدر نحسب المودولس اوف الاستيسيتي، لان اصبح الجزء الاولاني لا يعبر عن النقط اللي احنا عملنا عليها تيست بتاعه الشورت او الانترميديت كولم. ففي بيقول لك انه مستر فريدريك انجسر عمل بروبوز، قال لك احنا نقدر نعمل ترايلز من اول نقطه بروبورشن ليميت لغايه النقطه الاخيره، نقدر ناخد ممسات، وقدر ان هو يعمل تيستنج، واقترح انه يعملوا نيو تانجنت اي تي فور شورت اند انترميديت كولم. وبالتالي قال لهم ممكن المعادله بتاعت اويلر اللي هي بي كريتيكال اللي هي بتاعت الالاستيك، بدل ما بنكتب باي سكويرد اي اي على ال تربيع، هنستبدل الاي بحاجه جديده بيسميها اي سب ست تي اي تي، لان الميل هنا اقل من الميل بتاع الاويلر، وممثل من الجزء اللي هو الانيشيال مودولس اوف الاستيستي. بعد كده السلايد الثانيه بيقول لك ان هذه النظريه لقت معارضين، وفي الاخر خالص for any material the critical buckling stress can be plotted as a function of cylinderness as shown. بعد كده الستاديز الجديده اكدت انه ممكن استعمال هذه الطريقه. فقال لك نعمل ايه؟ قال لك الجزء الاولاني اذا مثلنا الاويلر ومديناه بهذا الشكل، قال لك لغايه الاف يلد على الاتنين وربع يقدر يشتغل معاك. وتتذكروا حضراتكم ان احنا كنا بنيجي عند الالاستيك باكلينج بنعمل 4.7 جذر الاي على الاف يلد ونوصل للنقطه دي، وبعدين بنقول ان في كيرف تاني. الكيرف التاني كنا بنحسب منه الكريتيكال لود باستعمال المعادلات اللي هي البروبوزد بتاعت الاي اي اس سي. دلوقتي احنا بنحط الكيرفين، الكيرف اللي هو في جزء بتاع الانلاستيك باكلينج بيعمل له مماس مع الكيرف اللي هو بتاع اويلر. يبقى بيقول لك كيرفز ار تانجنت، لما الاثنين بيحصل لهم تماس اصبح الجزء اللي على الشمال او الكيرف اللي على الشمال هو يمثل المنطقه او الاعمده اللي هي الان الاستيك، ونقدر نكتب الايكويشن بتاعته اللي هي اف سي ار بتساوي باي سكويرد اي، بس هنحط عليها الرمز تي على ال على ار تربيع. طيب دلوقتي هم اهتموا، قال لك لو انا جيت في منطقه الانلاستيك باكلينج وخدت نقطه كي ال على ار وجيت هنا،
بشوف وقارنت بين الاف كريتيكال عن طريق الاويلر والاف كريتيكال عن طريق انجسر. لو قسمت هتلاقي ان الاف كريتيكال في ان الاستيك باكلينج اقل من الاف كريتيكال عن طريق المعادله بتاعت اويلر، ونسبه الاف كريتيكال ان الاستيك على الاف كريتيكال بتاعت اويلر سموها تاو، وهي بالتالي طبعا اقل من 1. طيب ازاي نقدر نستعمل هذا الكلام؟ قال لك دلوقتي بالنسبه للالاينمنت تشارت، لما يكون عندك العمدان، يعني مثلا على سبيل المثال عندنا عمود A-AB متقاطع مع كاميرتين CD وEF. احنا لما كنا بنحسب كنا بنقول الجي بتحسبها ازاي؟ بتاخد سيجما EI كولم على ال كولم على سيجما EI بيم على ال بيم. في حالة الالاستيك كان كله الاستيك في بعضه، كنا حتى بنطير الاي مع الاي. لكن تخيل دلوقتي ان العمود AB ان الاستيك KL على R بتاعته اقل من 4.71 من ميجا جذر اي على الاف فيلد، وطلعته ان الاستيك. وبالتالي ما تقدرش ان انت تعتبر ان المودس اوف الاستيسيتي بتاعته اي، هتضطر ان انت تستبدل في المعادله وتكتب هنا اي على تي. لكن الكاميرات هتظل المودولس اوف الاستيسيتي بتاعتها وي، يبقى هتعدل الجي اكسبريشن وتكتب انه مثلا على الجوينت A هيبقى اسمها جي اي ان الاستيك، وتكتب اي تي زي ما اتفقنا بدل الاي. فلما بتيجي تطلع الناتج هتقول اي تي على الاي اللي هي بتاعت مودولس اوف الاستيسيتي 29000 ضرب الاي سي اللي هي الاي بتاع الكولم، السميشن بتاع الاي بتاع الكولم على الاي بتاع البيمز، في اللينث بتاع البيم على اللينث بتاع الكولم. وقال لك سمي الاي تي على الاي تاو بي، ودول زي ما هم هيستنوا. وده الكيرف اللي احنا بنفتكره مع بعض 4.71 جذر اي على الاف ييلد. وعند نقطه المماس دي القيمه لو انت رسمت عند المحور الرأسي مثلت الاف سي ار، هتلاقي ان قيمه الاف سي ار بتساوي اف ييلد على 2 وربع اللي هي تقريبا بروبورشنال ليميت. شوف الشريحه اللي بعدها ان شاء الله. اما في حاله الالاستيك فزي ما اتفقنا كنا بنقول اي على اي اي سي بي على ال سي. الترم اللي هو ده بعد ما الايهات طارت مع بعض بيقول لك ان الجي الاستيك هيساوي اي كولم على الاي بيم في ال بيم على ال كولم، اللي هو الترم ده اللي احنا كان الطرف اللي هو بتاع جي اي ان الاستيك. يبقى كان الترم ده بيساوي جي اي الاستيك. قدر يوصل لمعادله ان الجي ان الاستيك بتساوي الجي الاستيك مضروبه في التاو، لان التاو دي هي عباره عن الاي ان الاستيك على الاي الاستيك اللي هي اقل من تساوي 1. ادي المعادله في صفحه 117. بيقول لك the column buckling problem can also be formulated in terms of the fourth order. This proved to be convenient when dealing with the boundary condition other than bin. هو بيقول لك ان دلوقتي طبعا لو انت بتستعمل على باوندري كونديشن مش البين سبورت بتحط المعامل كي. الكلام ده احنا عارفينه. قال لك احنا الجديد قال لك انه في بي كريتيكال باي سكويرد اي اي على كي ال على الار كل تربيع، ده في حاله اللونج كولم. وقال لك او بي سي ار بتساوي باي سكويرد اي تي اي على كي ال على الار. وقال لك column given by equation 4 6 b dividing it by the cross section برضه هيقدر. ده اللود اللي هو بي سي ار، عايز يحول ستريس بيقسم للاريا، يبقى باي سكويرد اي تي كي ال على الار تربيع. نفس الكلام اللي اتفقنا عليه ان جي ان الاستيك بيساوي جي الاستيك في اي تي على الاي اللي هي التاو. بعد كده المحاولات الثانيه، ده الكيرف قدام حضراتكم، ده شكل هو الاويلر، وده ممس معاه شكل الاستيك كيرف. بعد كده مستر سيجو عايز يوصل لعلاقه انه يحسب التاو منها بدلاله الاف كريتيكال بتاعه الان الاستيك. فقال لك المستر جالامبو قال لك ان الاف كريتيكال كابيتال اف كريتيكال ان الاستيك بتساوي 1 ناقص
لامدا تربيع على 4. واللامدا وفي علاقة الاف كريتيكال في حالة الالاستيك بتساوي اف يلد على اللامدا تربيع، اللي هي النقطة دي اللامدا بصفة عامة لامدا سكوير بتساوي اف يلد على اف كريتيكال هي اكبر من 1. هتعوض ده بده عن طريق اللي هنشوف دلوقتي. بما ان لامدا تربيع بتساوي اف يلد على الاف كريتيكال الاستيك، هتضرب هنا في اف كريتيكال ان الاستيك في اف كريتيكال ان الاستيك وتستعمل علاقة التاو، فهتساوي في الاخر ان الاف كريتيكال ان الاستيك على الاستيك هتديك تاو، والاف يلد هتبقى على اف كريتيكال ان الاستيك. المهم انه من العلاقة اف كريتيكال ان الاستيك 1 ناقص لامدا تربيع على 4 هيعوض، هيوصل في الاخر لاكسبريشن بيقول له ان التاو بي، التاو اللي احنا بندور عليها بتاعت الريدكشن بتاع الاستريس، بتساوي 4 اف سي ار على الاف يلد في 1 ناقص اف سي ار على الاف يلد. ده فيما يخص اذا استعملت ستريسز. اذا ضربت في ايه وقسمت على ايه حولت الستريس الى لود، فبقت تاو بي بيساوي بي في بي ان على بي يلد في 1 ناقص بي ان على البي يلد. البي ان بيساوي ايه؟ بيساوي اف كريتيكال في الاريا جروس، والبي يلد هو معروف اللي هو اف يلد اريا جروس. وبعدين الاكسبريشن عمل له تطوير، قال لك انا دلوقتي عندي الحمل اللي انا باثر عليه ينقسم الى قسمين، يا اما حمل بحسبه عن طريق ال ار اف دي او عن طريق الاي اس دي، فحط هنا معامل اسمه الفا. ففي حاله ال ار اف دي استعمل الفا بتساوي 1، وفي حاله الاي اس دي استعمل الفا بتساوي 1.6. ده بالنسبه للكود. الكود قال لك اول حاجه بتعمل تشيكه ان الفا بي ار على البي ان اس اقل من النص. ايه هي البي ان اس؟ اذا انت استعملت البي ان اس في جميع الاحوال هي البي يلد، والالفا بواحد زي ما اتفقنا في حاله ال ار في دي، والبي ار بتاعتها هتبقى الالتيميت لود اللي هي 1.2 زائد 1.6 لايف لود. وفي حاله الاي اس دي هيبقى بي ديد زائد بي لايف. يبقى العنصر الفوقاني البي ار هنا في حالة ال ار في دي بتساوي بي التيميت، وفي جميع الأحوال الجزء السفلي هو بي يلد. وفي حالة الاي اس دي الألفا بتساوي 1.6، البي ار بتساوي ديد زائد اللايف، والبي ان اس ما زالت بي يلد زي ما حضراتكم شايفين بالنسبة للاكسبريشن. بالنسبة ده الكيرف اللي هو من يوماس اللي هو البروفيسور عنده شروحات كتيره في الكومبريشن ستريس. قدام حضراتكم الكيرف اللي هو باللون الكحلي اللي هو اويلر، تمام. الكيرف الثاني اللي هو المنقط الاصفر هو الان الاستيك كيرف اللي احنا بنجيب عنده، اللي احنا بنقول انه الميل المماس عنده اقل من المودولس اوف الاستيسيتي. اما الجزء اللي هو البني شويه اللي هو الاي اي سي سي بروفيجن بيبقى بيديك قيم اقل شويه اللي احنا كنا بنستعمله لما بينقسم لقسمين. الجزء اللي هو اكبر من 4.71 جذر اف على اليلد كنا بنقول الجزء الاولاني 0.877 اف يلد اف اويلر، يعني كنا بناخد ده بننزله 0.877 كانه مضروب في 0.877. اما الجزء بعد اللي هو العلاقه بتاع الان الاستيك كنا بنقول ان هو 0.658 اف يلد على الاف اويلر كله مضروب في الاف يلد. فقال لك خد الاف يلد على الاف اي سميها لامدا سكوير. ده الجدول اللي هو بيحسب منه التاو بي اذا حب ان هو يستعمل الجدول. فالجدول ده مقسم الجزء الفوقاني
على القيم بتاعت الاف ييلد، والجزء الاخر اللي هو القيم اللي هي البي تي على الاي جي. اذا كانت في حاله الاي اس دي بتستعمل زي ما اتفقنا بي ديد زائد بي لايف، وفي حاله ال ار اف دي بتستعمل بي التيميت. اشكركم ونستكمل ان شاء الله مع بعض المره الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.